طول عمره لبنان قوي رغم كل الصعوبات، نتحدى ومنقاوم. على المكشوف مع دانيا الحسيني وضيفة الحلقة وزيرة التنمية الإدارية نجلة الرياشي. نتناقش ومنكشف الحقائق. الليلة بعد الأخبار على ال OTV.